فريق تخاذل اللعيبه تقول كانهم يتمشون ما يلعبون كوره، كل واحد يطالع في الثاني، في تخاذل. والاداره بعد اداره ماشي اداره، ما هي زي اداره العام، في فرق. المرزوقي فرق مع المرزوقي فيه صرامه، فيه طرق كيال، وفيه مجاملات. الحين مجاملات، نادي اسمه نادي مجاملات بس ما عاد فيه لا اداره ولا في شيء. هم المشكله يعتمدون على لاعب واحد، هذا خطا. كلهم طرف السوم، هم دخل صاح وتحمس الفريق شوي بس ما عندك احد. نسى الكوره كله يطالع في عمر السوم لاعب واحد لا هو بالفريق كله. رقم واحد الحكم غشاش 100%. ثاني شيء لو لعبنا بروح من بدايه المباراه كان اقل شيء 5-6 فزنا، ما كان في روح من بدايه المباراه. لو لعبنا زي اخر 4 دقائق كان جبنا الكاس بالراحه، من الشوط الاول حسمنا الكاس. وفي الاول والاخير نحمل المسؤوليه برضه، نرجع للاداره. الاداره تتحمل المسؤوليه، مو عشان التفوا كلهم حوالين النادي. واداره احمد المرزوقي لازم ترحل، لازم ترحل من جد، لازم ترحل، لانه خلاص تعبنا نحن. الموسم اللي فات 3 كؤوس يا ناس، دوري وكاس وسوبر، والسنه هذه ولا كاس حرام والله حرام، حتى مستوى ما في. الاداره لازم ترحل، والتحكيم سيء، لعيبه سيء، اقسم بالله بالمستوى هذا ما تجيب اسيا. ابغى فهد بن خالد الموسم الجاي، اذا ما جاء فهد بن خالد راح يتكرر نفس الشيء. وش طالب الاداره الموسم الجاي؟ يا اخي تغيير، يا اخي سعد عبد الامير هذا لاعب، ذا ما هو لاعب، هذا ومدرب يا اخي، غير يا اخي لا ترد يا اخي، جيب احسن منه يا اخي. التحكيم بالله هذا يرضي الناس؟ ما يرضي احد صراحه، والله ظلم، والله مظلومين. هارد لك الملوك، الحمد لله على كل حال، والكبير يبقى كبير، ملكي معروف 13 لقب، وهارد لك يا ملوك. المؤشر يقدم مستويات سيئة عشان ما في أحد يلعب في خانته، وعبد الفتاح بدل ما يطلعه ويدخل مقهوي اللي جاهز يدخل لي اسلام سراج. ليش يا أخي؟ أرمي المؤشر في الدكة، خليه يشمها عشان بعدين يحس في قيمة المركز. والله خسارة من جروس، بس هو المسؤول أول وأخير. الكابتن في الملعب والمدرب هم المسؤولين، ما في أي شيء، ما في لا تحرك لا بناية هجمة ولا شيء، تحملون المسؤولية كامل. الهلال اليوم لعب بأخطاء تحكيمية فقط، نفس مباراة الاتحاد اللي صارت، والأخلاق والذي تعاد الآن، الهدف الغير أخلاقي يعاد اليوم في مباراة الأهلي والهلال. يا أخي أنا بس بعرف الهلاليين ليش يقولون الملكية صعبة قوية؟ كم حققوا الملكية عشان يهرجون عنها؟ احنا 13 مرة حققناها، هم 8 مرات، ويجون يقولون الملكية صعبة قوية. يا أخي خليه يروح يستريح بس. أولا سبب الهزيمة هذا نتاج موسم كامل، يعني إدارة أقل ما نقول عليها هي السبب هذا كله. كل اللي نشوفه هذا سواء المركز الثاني أو وصلنا للنهاية هذا مجهود لعيبة فقط، لا تقول لي مدرب لا تقول لي إدارة، هذا كل اللي يصير مجهود لعيبة. نشوف يعني مدرب مهما سوى ما عندك دكة، هذا أول شيء، ما عندك دكة. ثاني شيء المباراة هذه ما عدوا لها نفسية أبدا. الأهلي ضايع بدون هوية البطل حقت العام، والحمد لله على كل حال. احنا نطالب ننسى المباراة، خلاص انتهى، خلاص نبغى بس آسيا، نبغى مباراتين عندنا لازم، يعني الأهلي يا حياة يا موت. ما في روح، اللعيبة السنة الكورة تجيهم، مو يروح زي السنة الماضية واللي قبلها يجروا ورا الكورة يجلسوا وراها.